اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى ان شاء الله لا فيديو ديال هذا النهار يلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتفرجوا فيه. فيديو جديد وروتين جديد مع اختكم سميه. البنات كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير، وتبارك الله البنات الشتيوه اللي طاحت في هذا النهار هذا اللي كنت سجلت فيكم. سجلت هذا الفيديو هذا، ما شاء الله على الشتيوه البنات. كيف ما كتشوفوا روتين ديال التنظيم والترتيب وديال التماره. هاد القضيه هذه البنات راه كان جابها ليا ياسين نهاراش، نهار اللي كنت مريضه ومطحطحه ما شكيت عليكم البنات. رجعت لي هاد النزله هذه حتى تقعدت منها، ورجعت ثاني طيحتني. الحريق في الراس وفي العنق وفي الظهر. الشكوى والله يا ربي ما كنبغيش نبقى نشكي عليكم ونخرج لكم طاقه سلبيه، ولكن الغالب الله. هكاك باش نبرر الغياب ديالي وصافي. انتم شفتوا البنات تقريبا واحد اليومين ومع 3 ايام ما حطيت لكم حتى شي حاجه. ايوا قلت لكم ياسين جاب لي هاد التقضيه هذه نهار الاربعاء. نهار الاربعاء جابها ليا، وداك النهار كنت ناعسه نهار كامل وانا ناعسه ما قدرتش نوض. والمشكل جاب لي الدجاج. راكم عارفين الدجاج كي خصو يجي خصو يتغسل. والله ما حطيت فيه يدي البنات حتى الخميس، حتى البارح. دابا انا كنمونطي لكم الفيديو بالجمعه، حتى البارح الخميس عاد نط تقريبا حتى شي 3 العشيه. هنا عاد نط، عرفتي، عاد حسيت براسي واحد شي شويه ملي جاب ليا ياسين الدواء. شويه فاتني داك الحريق ديال العنق والظهر. صافي قلت غادي نوض نحيد داك الدجاج باش ما يخناش. بيت ضل نهار كامل في الثلاجه وبيت فيها. نط بز مني والله العظيم. كون ماشي هو والله ما نوض نخلي هادشي هذا حتى نولي على خير. ولكن راكم عارفين الدجاج دغيا دغيا كيخسر. جاب الله الحال بارد، ما وقع ليه بعدا حتى شي حاجه. صافي كيف ما شتو رقدتو بعدا كي درت ليه الحامض والسكنجبير والملحه خليته. وهنايا البنات جاب لي حتى الطحين، تقديه ديال الطاحونه، الفرينه والقمح، الطحين ديال الذره وديال الشعير والقطنيه اللي خاصاني. يعني جبت غير داكشي اللي انا محتاجه ليه وخاصني. جبت غير الحمص، جاب لي غير الحمص واللوبيا الجلبانه. العدس والفول باقيين عندي. صافي غنرد هادشي كل حاجه لبلاصتها. وجاب ليا كذلك داك السطيله ديال الفرماج. المهم هذيك السطيله كدوز ليا شهر. وكذلك جاب ليا هذا صوص الجيريان، ما كنجيبوش كل شهر، يعني هذيك القرعه راه كتعطل حتى هي عندي. وصافي وجاب ليا البلبوله حتى هي رقيقه. هنا راه باقا عندي ديك الغليظه. صافي كل حاجه نوضعها في بلاصتها. وجاب ليا كذلك الموتزاريلا والفرماج الحمر. بالنسبه للموتزاريلا البنات، انا ما خديتهاش انا لهاد الشهر هذا، خديتها رمضان ان شاء الله، حيت ملي كيقرب رمضان كيدخل شعبان كتزاد في الثمن. انا باقا عندي اللي دوز ليا هاد الشهر هذا، هذه خديتها ان شاء الله رمضان لا بقينا في الحياه. وخديت نص كورو ديال الفرماج. المهم كونسومينا هو داك، ما كونسوميناش راه حتى هي غادي تبقى. المهم اللي حيدتها كنحيدها عليا وصافي. حيت هاد الشهر هذا عندي تقديه شي شويه قليله. المهم هاد التقديه هذه ديال الهري ان شاء الله عاد نشوف شنو خاصني نكتب لياسين داكشي. هذه تقضيه ديال الطاحونه، اسمحوا لي. باقا ليا التقضيه ديال الهري عاد نكتب دابا ونقلب شنو اللي خاصني. تاني ما عنديش بزاف ديال الحويجات، حيت الشهر دائما كيشيط ليا الشهر. فماشي كل شهر كنتقدى كاع المواد. دائما شهر كيشيط ليا الشهر. غنشوف شنو خاصني وغادي يجيبوا لي ان شاء الله. صافي وجاب لي حتى لي زيبينار. جاب لي واحد جوج ربيطات حتى هما درت ليهم الخل وخليتهم هكا يترقدوا. هو هادشي اللي كاين البنات. كي دايرين نتوما البنات مع هاد المنزله هادي ومع هاد الشتيوه هادي؟ عرفتي الشتيوه اللي طاحت البنات فرحنا بها الحمد لله. يا ربي تعطيها لنا تكون بالرزق ديالها وتكون بالخير علينا يا ربي. وطفي علينا هاد المرض هذا. ترى البنات كلشي مريض. ترى هاد الشيء دابا اللي جاني انا راه كلشي كيعاني منه. والله الا مني مشى راجلي للفرماسيان ما قدرش نمشي للطبيب. مشى لواحد الفرماسيان هنا حدانا فيه الطبيب. صافي قال لي شنو عندي. وقال له راه هاد الاعراض كلشي كيجي على هاد الاعراض هادي اللي جا كيقول لك عندي نفس هاد الاعراض اللي فيا انا. صافي عطاني واحد الكينات، واحد لونتيبيوتيك فيه 3 ديال الحبات. صراحه الحمد لله هو اللي وافقني. شربت الحبه الاولى داز تقريبا واحد الساعه ولا مع ساعه ونص حيد ليا شي شويه داك الحريق ديال العنق. بقى ليا شي شويه ظهري. واليوم شربت الحبه الثانيه هو فيه 3 ديال الحبات. واحد لونتيبيوتيك اخر فيه ثاني كنشرب 3 الحبات دقه واحده مره في النهار. المهم بعد شويه الحمد لله تقعدت. ولكن باقا ليا شويه الكحبه كتزيرني والرواح. صافي وفيتامين سي ودوليبران وسيرغام هادشي راه ديجا كان عندي. جاب لي غير لي زونتيبيوتيك واللي هما ضروري خصهم يقتلوا هاد الفيروس هذا. حيت البنات هذا راه ماشي رواح عادي، غير الله يجيب الشفاء للجميع وصافي. هو صافي البنات من بعد ما رديت كل حاجه تما لبلاصتها خليت الدجاج مرقد. دزت انا نوجد واحد الطويجين. صافي البنات هنا رديت الغدا.
المهم على ما يجي ياسين بصراحة درت هكا غير طويجين خفيف بما أنه لي زيبينا كاينة وصراحة شحال هادي ما كليناهم، درت هكا شوية ديال البصيلة في الطاجين حتى طاحت شي شوية مع التومة ودرت لها العطرية ديالها وزدت عليها لي زيبينا مقطعين هكا رقاق، وغادي نخليها حتى تهبط هكا مزيان. أنا راه درت ليها واحد شوية ديال الماء باش هكا تهبط صافي. ومن بعد غادي ندير عليها البيض والفرomاج وغادي نسد على الطاجين حتى يطيب البيض، وهكا كيكون الغدا ديالي دغيا دغيا البنات كيوجد واحد 10 دقايق ما كاملاش دغيا، وكيكون طاجين اللي هو صحي. نتوما عارفين لي زيبينار زوينين بزاف. وخلاص البنات والله العظيم مع هاد المرض حتى حاجه ما بنينه في الفم، وحق الله يا البنات اللي درتيها في فمك باسله. عرفتي كنتشها غير الليمون، والله العظيم هو اللي كيجيني بنين في فمي. هو سبحان الله العظيم اللي ما كيتغيرش له المذاق ديالو فاش كنكون انا مريضه، ما عرفت واش كلشي ولا لا. الليمون كيبقى هو في مذاقه. عرفتي راه ندور نهز الليمون، هو بصراحه مزيان فيتامين سي. وكيف قلت لكم كنتشهاه بزاف ملي كنكون مريضه. يعني في الايام العاديه راه ما كان نقدر ناكلو مره ولا ما نقدر ما نكثرش منه، ولكن ملي كنكون مريضه راه بزاف. وحق الله ما كرهتش تحط ليا كيلو قدامي نضربو كامل حيت هو اللي كيكون بنين. ايوا هادشي اللي كاين، الله يجيب الشفاء للجميع يا ربي. صافي البنات هنا الطويجين ديالي من بعد ما طاب درت ليه شويه الكمون من الفوق وطحنت واحد شويه الباربه والتفاح والخيار. ايوا كان هذا هو الغدا ديالنا. هنا راه كان جا ياسين، اللهم اديمها نعمه يا رب واحفظها من الزوال. صافي البنات هادشي اللي كاين. من بعد ما تغدينا وارتحيت الحمد لله. الدجاج هنا راه صافي يتغسل وتخليت ويتسقطر، لي زيبينار درتهم في هاد السربيته باش هكا يشرب داك الماء ديالهم، يعني يتنقاو يتنشفوا مزيان باش نقردهم. بصراحه ما فيا ما يخليهم حتى الغد ليه. عاد عاوتاني نبقى واقفه قلت نحيد عليا كل شيء ونحك حتى الفرماج. المهم غنقاد هاد الشيء هذا كامل نحيدو عليا. صافي البنات هنا قديت كل شيء، ما صورتش معكم حيت ما قداش نبقى واقفه بزاف. لي زيبينا البنات قطعتهم رقاقين ودرتهم في بلاستيكه. الكفته حتى هي كذلك كنبسطها على هذا الشكل وكنحاول ندير فيها هكا علامه. يعني فاش كنبغيها البنات كنهرس الطرف اللي انا بغيت، يعني كنستعمل انا غير الحشوات الا بغيت نعمر شي حاجه. بالنسبه للدجاج الصدر، الصدور راه قطعتهم على هذا الشكل، يعني راه في الطاسه مقسومين على جوج حتى هما الحشوات حيت الصدر ما كيتنكلش. وداك الشيء الاخر قسمت على حسب القياس ديالنا حنا هو ولادان درتو في ميكات. انا غادي ندوز باش نقطع الموتزاريلا حتى هوايا ما كنحكاش كامله. كندير شويه مكعبات كنبغيهم هكا في لي صالاد اولا في باستيشو ولا في غراتان، وكنخلي شي طروفه هكا مجموعين هكا الا بغيتهم نحكهم من بعد. وعاد كنحك واحد شويه حتى الحمر بنفس الطريقه، غنحك شويه وشويه غنخلي شرائح الا بغينا هكا ناكلوه. هما دي الطريقه اللي كندير انا. صافي هنا غادي نقطع. بالنسبه لهاد الموتزاريلا البنات خديت لي بالفرماج الحمر، هذه زوينه البنات. حتى البيضه ديالها الموتزاريلا العاديه حتى هي زوينه. الماركه ديال غاستروميكس هي احسن ماركه تقدروا تاخذوا ديال الفرماج، لا سواء هذه اللي بالاحمر لا سواء اللي بالبيضه لا سواء الميلكا اللي بالحليب. هي راه فيها بزاف ديال الانواع، انا جربتهم ثلاثه كاملين زوينين. مجربه ميلكا بالحليب واعره يا البنات كتعطي واحد المذاق بنين في البيتزا وكتجبد. ولا هذه اللي بالاحمر وحتى البيضه حتى هي راه مزيانه. انا علاش كناخذها البنات هذه اللي بالاحمر اقتصاديه، حيت ملي كناخدو البيضه يعني الا خديتيها ضروري خصك ديري الفرماج الحمر معاها باش فهمتوني، حيت البيضه ما فيهاش المذاق، هي كتعطينا غير التعليكه في البيتزا اولا في لي غراتان. هذه فيها الفرماج الحمر فيها تعليكه ومذاق، يعني جوج في واحد. انا بالنسبه ليا ملي جربت البيضه وجربت هذه لقيت انني ناخذ الحمر احسن ليا، يعني نقدر نستغنى على الفرماج الحمر ندير غير هذه راه كافيه. واش فهمتوني البنات؟ جامعه ما بين الفرماج الحمر وما بين الموتزاريلا، يعني جوج في واحد. يعني اقتصاديه، احنا دائما البنات كنقلبوا على الحاجه اللي هي اقتصاديه والحاجه اللي غتكون قد تجيب وغادي تخرجنا. ايوا هادشي اللي كاين البنات. نتوما عارفين الفرماج غالي وخلاص هذاك الفرماج الاحمر حتى هو راه غالي. وعاد دابا حنا ان شاء الله مقبلين على رمضان، راه اون فوا دابا يدخل شعبان ضرب واحد السيمانه فيه كل شيء يدير اثمنه صاروخيه. ما كاين غير الله يعطيك صحيحتك داك الساعه الانسان راه يقول لك هزيه ولا خليه، والانسان داك الساعه راه كيضطر انه غيشري الحاجه واخا غاليه ومن عليها. اللهم نحاول ناخذ الحاجه اللي كتزاد في الثمن وما غاديش تخسر ناخذها قبل اللي وفرتها راها زايده فيا. هادشي اللي كاين البنات. صافي هنا راه قطعت كيف ما قلت لكم القياس اللي انا نقطع درته في البواطه، والقياس الاخر راني درته مكعبات حتى هو غادي نديرو في البواطه. صافي البنات وهنا غادي ندوز نحك الكميه اللي باقيه. وغنعطيكم البنات واحد الحيله باش هكا الفرماج ما يلصقش لكم في الحكاكه. كنرشوها بالزيت وكنبداو نحكوا الفرماج عادي. هنا راه ما كيلصق لا من الداخل لا من برا، يعني اللي تحكات كتهبط.
يعني حيلة هكا مزيانة هكا باش ما كتعمرش داك الحكاكة كاملة، ما كتلصق كلها فيها الفرماج ملي كتحكو كيولي يهبط على شكل عجينة، فهذه حيلة من الحيل اللي كتنفعنا في الكوزينة. صافي غنحك هاد الكمية هادي كاملة، وحتى هي بدورها غادي ندير لها البنات واحد الحيلة أخرى باش هكا الفرماج كيبقى يعني يعني كاش كنقول لك، كتبقى هكا معزول ما كيجيش حجرة جامدة. كنرش عليه هكا الزيت وكنبدا نخلطو، يعني كنحاول نلبسو بهاديك الزيت، عاد كنديرو في البواطة باش ملي كنديروه البنات في الكونجيلاتور وكنجبدوه ما كيكونش على شكل حجرة وجامد، يعني ما غاديش نبقى نتسنى الفرماج حتى يديكونجلا عاد غادي نهزو. باش كتجبدو من الفريغو راه كيكون هكا مفرز، كل حبة مفرزة على اختها، ما كيجمدش نهائيًا. هذاك الزيت هي اللي كتخليه يبقى معزول، كل هكا فرتيتة معزولة على اختها. حتى هذه حيلة البنات استعملوها راها زوينة. صافي هنا غادي ندوز للفرماج الأحمر حتى هو بنفس الطريقة، غادي نقسمو يعني على حساب داك الشي اللي أنا كنحتاج. غنقسم نص غادي نحكو، وشوية غادي نخليه هكاك مجموع، وشوية تاني غادي نقطعو هكا شرائح الأكل. فهمتوني البنات؟ يعني على حساب نتوما شنو كتستهلكوا. البنات بالنسبة ليا أنا الفرماج الأحمر كنديرو حتى هو في الفريغو، ما كنخليهش لتحت. كنت كنخليه لتحت ولكن ما كيطولش معايا، كيخسر ليا لتحت ما عرفتش علاش. واخا كندير ليه السلوفان مزيان وكنديرو في بواطة ما كيبقاش المذاق ديالو زوين نهائيًا. ما عرفتش المذاق ديالو كيبرد بزاف، ما كيبقاش كاع اللوغو ديال الفرماج الأحمر فيه. ما عرفتش واش كاينة شي حيلة كتستعملوها البنات في الفرماج الأحمر باش كيبقى عندكم مدة طويلة غير في التلاجة لتحت؟ قولوها ليا في التعاليق. ما صدقاتش ليا أنا بصراحة، ما عرفتش السبب مناش. كنحاول أنني نزيّرو مزيان بالسلوفان، يعني كنسدو 2 المرات أولا 3 ديال الدورات ونديروه في بواطة محكمة الإغلاق. مع ذلك كتفوت واحد السيمانة صافي كيخسر، حيت شفت بزاف ديال الأخوات قال لك يحتفظوا به غير في الثلاجة لتحت مدة طويلة ما كيوقع له والو، ولكن أنا ما نجحتش معايا. ما عرفتش إلا كانت شي طريقة خاصة تقولوها ليا البنات. داكشي علاش وليت كنفضل أنني نديرو في الكونجيلاتور. وحتى هذا ديال الماكلة البنات حتى هو كنديرو في الكونجيلاتور، ملي كنبغيه كنجبدو يديكونجلا راه كيبقى كيما هو فحال يلاه جبتيه. صافي هنا كنقطع القياس ديالي هكا شرائح لا بغينا هكا ناكلوهم أو نديروه ساندويتشات، وما تبقى غادي نحكو وغنخليه واحد شوية حتى تاني هكا طريف مجموع. وصافي البنات بنفس الطريقة حتى هو رشيته بالزيت وهكا حركته مزيان ودرتو في بواطة. هذه هي الطريقة البنات اللي كندير انا الفرماج. صافي درت كل حاجة في بواطات. المهم باش ما يتلفوش ليا هاد الحمر درتو في طاسات مربعين والاخرين درتهم في طاسات طوالين. صافي هذا هو الترتيب اللي درت. الترتيب البنات اللي كيهنيني تقريبا الشهر، يعني الترتيب ديال الشهر هذا. كل بداية الشهر ضروري كيخصني ندير هاد الترتيبات هادي كنتهنى، ماشي كل مرة جبد حك جبد حك. هنا البنات مني ساليت درت شوية ديال قشور الليمون وقشور الحامض، شوية ديال القرنفل والخزامة والشيح، خليتهم يطبخوا مزيان وغادي نبخر بهم الدار ونحاول نستنشق هذاك البخار ديالهم مزيان باش يحيد لي هاد الفيروس. حاولوا البنات بقاو ديروا فحال هاد الشي ديال الاعشاب راه زوين. الشيح راه طارد الفيروسات والميكروبات اللي كتكون في الدار وقاتل البكتيريا، راكم عارفين المنافع ديالهم. المهم اللي كان عندكم الاعشاب انا هنا درت كيف قلت لكم القرنفل والشيح والخزامه والليمون والحامض. صافي هادشي اللي كاين البنات. الله يجيب الشفاء للجميع. حتى هنا نقول لكم الى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله.